الله يدوز ايامنا كلها بخير، والله يشافي سيدنا، ونتوكلوا على الله. الحلقة ديال اليوم، واحد الراجل مجوج واحد المراه، راجل من الجنوب مجوج واحد المراة مجوج بها. هو النهار الاول جا من البلاد، جا تيخدم في البني، دوز تقريبا واحد 4 سنين ولا 5 سنين في البني. هو يولي بناي، ولا بناي ولا خدام مع واحد ولد بلادو، كان تا هو جا من البلاد ودار البني، ولكن هو ولا بناي ولا معلم قبل منه، وتا هو ولا معلم بعد ما كان غير مساعد، غير تيعاون manœuvre كما تنقولوا، ولا بناي تيعرف يبني، يصاوب الياجور وكلشي، ولا معلم مع داك ولد بلادو. تزوج واحد المرأة، تزوجها مرأة عادية، تعرف عليها وتزوجها. تزوج ديك السيدة وبقى عايش معاها، ما ولد شيء معاها، لأن بقى الله بداو الحياة ديالهم ديال الزواج، ولكن وكان كاري وعايش معاها في سعادة تامة. السيدة كانت من ديك البلاد فين هو خدام وفين سكنوا فين تزوجوا، وعائلتها حداها، امها خوتها كان حداها، تشوفهم تيزوروها وتيجيو يزوروها، ما كاين حتى شي مشكل بيناتهم. راجل من الجنوب، راجل معقول، راجل ثابت كما تنقولوا هاد الصحراوه ديالنا، صحراوي راجل. هما تيعطوا، تعرفوا تيخدموا في البني بزاف، من الحرف ديالهم ديال البني، وراجل تيمشي تيصلي تيجي، ما في شي بليه او معروف عليه شي حاجة خايبه. واحد النهار الام ديال ديك البنت، الام ديال مرت الشريف الصحراوي اللي قلنا، مرت داك البناي، مرت البناي نسميوه البناي، تغدات عند بنتها عادي، تغدى معاهم ومشى في حالته، مشات في حالتها. لا غدا عيطت لها بالتليفون كما العادة، لانهم ديما تيهضروا بعضياتهم، ما جاوبتهاش. عيطت لها ما جاوبتهاش، قالت هادي واش خرجات ولا كذا ولا كذا. مشات لعندها الدار، الدار ماشي بعيدة، دقات عليها واحد الجاره فوق، قالت لها ودي ما سمعتهاش هاد الصباح، ياك ما مشاتش شي بلاصة، ياك ما خارجه، راه ما كاينه شي، ما كايناش. دقوا بجوج ما سمعوهاش. عيطات لواحد ولدها، هاد ولد هاد المراة هادي خو ديك البنت ماشي شقيقها، اي خوها من باها. عيطات لي قالت لي راه اختك ما جاوبتش في التليفون ودقينا في الدار ما جاوبتنا شيء. عيط هو في التليفون ما جاوباتو شيء، وصل على مو الدار دق، قال عيطوا الراجل، عيطوا الراجل، الراجل ما تيجاوبش، الراجل ما تيجاوب شيء. مشكلة، فين مشات فين مشات فين مشات فين مشات؟ حضرت واحد صاحبتها في عين المكان ساكنة قريبه، جات واحد صاحبتها خدامه معاها، وهما بجوج اش يديروا؟ خادمات بيوت، اي العاملات في البيوت، حتى هي تخدم في الدور الناس وصاحبتها تخدم. ديك السيدة صاحبتها بزاف، لقاتهم قدام الباب تما في الدرب واقفين، قالت لها عيطت لها انا ما جاوبتني شيء. قالت لها فوقاش شفتيها؟ قالت لها كنت عندها البارح في الليل تعشيت معاهم هي وراجلها، انا خرجت من عندهم حتى شي 9 ولا 10 ديال خرجت من عندهم. هنا جات واحد السيدة جايب واحد القفه ديال الخضرة وجاية تدخل ديك المسكن فين ساكنين هما داك الحي، هي من الجيران ديالها، جات عندها وهي ساكنة قريبه ليها، الباب على الباب، ساكنة قريبه. جات السلام عليكم، لاباس بخير لاباس كذا، شوف قالت لها فلان بانش؟ قالت لها لا بانش ليا. قالت لها ودي راه التليفون ما تتجاوبش، الرجال ما تيجاوبش، ما كايناش في الدار، عرفناها فين زادت العجب، هذا الشيء هذا عمرها ما كان منها. قالت لما انا نقول لك واحد القضية، البارح مع 3 الصباح سمعت شي 3 الغوتات، مرة تتغوت وجاني كي صوتها. قالت لها ويلي، قالت لها سمعت 3 الغوتات، الغوته الاولى الغوته الثانية شي غوتات واعرين، ومن بعد وقع السكات ما سمعت والو، وتنسمع الباب تحل ديالهم وتسد وترد تسد. هنا. ولا هضره اخرى وكلام اخر. هذاك خوها مشى عند البوليس، قال لهم: ودي الله يرحم الوالدين، انا واحد اختي مزوجه، اش كاين؟ اش كاين؟ فين كاينه دابا؟ تنعيطوا لها التليفون ما تتجاوبش، ما تتجاوبش، وتندقوا في الباب ما تتحلش، وما عندهاش فين تمشي من غيرنا حنا، وما عندهاش معاهم تهضر علينا حنا. وراجلنا عيطنا الناس اللي خدامين معاه، ما جاش الخدمه، ما جاش. عيط لواحد صاحبو، قال لك ما جاش. ما عيطش هذاك الولد خوها، ما عيطش لصاحبو اللي قلنا الصحراوي الاول، ولد بلادو اللي خدام معاه، اللي جا قبل منه ولا بناي خدم. لا، عيط واحد من الخدامة تعرفوا هو، قال لي: جاوبني، قال ما جاش الخدمه، ما كاينش في الخدمه. انا دابا راه خفنا تكون شي حاجة وقع لهم هنا في الدار، والله اعلم، الله اعلم. البوليس قال لهم: ودي دابا شوف، زيدوا شويه، دابا طلع النهار وكذا، وزيدوا واحد شويه، واحد 4 السوايع، 5 السوايع، ربما السيدة تبان ولا هنا في الخدمه، ناخذوا اجراء باش نحلوا الباب باش نشوفوا السيد وكيل الملك، ما هذا ما هذا. هذاك الشيء اللي كان. مشاو رجعوا للدار، بقاو تيتسناو. هذاك خوها تيقلب، امها تتسول هنا وهنا. تيرجعوا للدار، تيدقوا تما، تيمشيو. اوصلت ديك 4 العشيه، رجعوا عند البوليس، قال لهم: ودي السيدة ما لقينا شيء، الله يرحم الوالدين، الباب خصنا نحلوه. البوليس قاموا بالمتعين، مشاو لعين المكان، مشات الدائرة، مشات الشرطة القضائية، انتقلوا لعين المكان وتشخيص قضائي أو صح جريمة، صح جريمة، أن قضية قريبة. ومشاو لعين المكان، خبروا السيد وكيل الملك وفتحوا الدار. جابوا واحد السيد نجار فتح لهم الباب. فتحوا الباب، تلقاو السيدة بجنب واحد الفراش، مطعونة في صدرها، مطعونة في يديها، مطعونة في عنقها، مطعونة في ظهرها، وناعسة على ظهرها ومطعونة في ظهرها. هاد السيدة هادي خلال المعاينة، كما قلت لكم الناس ما تعرفوش، هي اللي تعاينوا البوليس، يشوفوا بعينيهم. هاد السيدة هادي مضروبة في يديها هنا، في دراعها مضروبة، أي كانت تتقاوم، مضروبة في عنقها، أي أن ذاك السيد ناوي يقتل لأن الضربة غائرة، مضروبة في صدرها ومضروبة في ظهرها. هاد السيدة كانت تتقاوم، هاد السيد اللي بغى يقتلها بقات تتقاومو وضربها، بقات يضربها في يديها، وصلها لعنقها، وضربها لصدرها، وضربها لظهرها. هذاك ديك الضربة غير ضربها ظهرها، هي السيدة بحال بغات تطلع فوق الفراش، بحال طاحت وبغات تعاود تطلع فوق الفراش، طيحات فوق الفراش، طيحات جهة تحت، اي انه واخا خدات دوك الضربات القاديه، لا نقول قاديه في عنقها وداك الشيء، يمكن بغات تهرب، عطاتو بالظهر، هو يعاودها بالظهر. حسب الضرب اللي فيها، هذا بغى يقتلها، بغى يقتلها وقتلها وقتلها وقتلها. البوليس تيشوفوا تما، تيشوفوا واش ما عندها ما يتسرق. مسكينه السيدة كاريه، ساكنة في بيت مع راجلها، عندها واحد البيت كبير، بيت صغير، عايشين. واحد الجلابه محطوطة تما فيها الدم، الدم في هذيك الجلابه محطوطة بعين المكان. واحد ال portable محطوط تما، هذاك ال portable، العفو، هذاك ال portable من خلال البوليس اللي في عين المكان سولو خوها، سولو امها، هذاك ديال راجلها. اذا لما كانوا تيصونيو عليه هو تما. لما البوليس صونا وحصولا وصونا ال portable، جاوب. اذا ال portable خلاه تما. هذا خرج مزروب، حيد الجلابه، الجلابه فيها الدم، الجلابه عرفوا ديال راجلها. اذا المشكوك فيه الاول هو شكون؟ هو راجلها. هنا بعد ما قاموا المعاينة وخداو البصمات وداكشي، بقاو تيسولوا الجيران، سولوا ديك المراة اللي قالت لهم: اودي انا سمعت في 3 الصباح ثلاثة الغوتات متابعين. انا كنت ضربتني الفيقه، سمعت الغوته الاولى اللي فيقتني، والثانية والثالثه، وجاني بحال صوتها. هنا تنقول واحد الخرجه، الغوته ديال الواحد، الغوته ديال الموت باينة كما تيقولوا، الله يحفظ، الغوته ديال الموت باينه. المراة كانت تطرشها راجلها وتضربها، مثلا شي راجل تيضرب مراتو، الغوته ديال طلق مني، بعد مني ولا كذا، تتبان بانه الضرب غير الضرب. mais الغوته اللي تيكون شي واحد دخل على شي مراة بموس ولا شي شفار دخل على شي مراة، الغوته تتكون واحد الغوته اخرى تيسموها le cri de la mort، الغوته ديال الموت. واه واه، ما فيهاش عتقوني، ما فيهاش، تتكون غوته تتخرج من الاعماق. وديك الغوته سمعت المراة قالت لك الغوتات ما عجبونيش، واحد الغوتات متابعين ثلاثة، واه واه واه، سكتات. هاد المراة هادي ناعسه ميته بالحوايج ديال النعاس، الحوايج ديال النعاس. الراجل اللي خلى الجلابه، الا كان هو راجل خلى الجلابه، اذا هو ناعس بالجلابه، ولكن ناعس بالجلابه وعندنا تقتلها في 3 الصباح، او كان موجد لابس الجلابه موجد باش يقتلها. حنا جايلكم من الهضرة. صاحبتها تقول دي هذيك صاحبتها اللي قالت انا بقيت معاهم، ما قالت المحضر ديالها، ما قالت انا تغديت عند بنتي البارح ومشيت في حالاتي لداري. تتقول ما بين بنتي وراجلها حتى شي مشكل، حتى شي مشكل، تتبغيها وتيبغيها. خوها تيقول انا تنعرفو وتنجلس معاه وتعرف صحابو، عمر المراة ما شكات براجلها شي حاجة. صاحبتها اللي بات عندهم وتعشات عندهم ومشات هي الاخرى في الليل، تتقول دوزنا ليلة ديال الضحك، وتتقول انا ما مزوجاش وهي مزوجه وراجلها تنعرفو مزيان وتعرفني مزيان وتتخرج تخدم معايا وتمشيو نخدمو في الديور وتنخدمو في هادي فهادي، بنت معقولة وتتبغيه بزاف، غدا وتعاود لي عليه. وديك الليلة كانت واحد الليلة ديال الضحك، انا قالت لي ما تنظنش هو يقتلها ولا يمسها، كما قالت الام تقول راه يمكن يقتلها شي وحده من الرجال ما يقتلهاش، العلاقة اللي بيناتهم والمحبة والاخاء وداك الشيء ما يمكنش يقتلها، ما يمكنش هو. اذا واش شي واحد جا لبس الجلابه ديالو قتل بها، ولكن الراجل فين وفين الناس كل ليلة هو بناي، واش هو عنده la permanence، عنده ديمو ما تيمشي يخدم شي خدمة ديال الليل، لا هو بناي تيجي بحالته ولا جي تيصلي تيدخل لدارو. وهذوك الناس مساكن ديما تيجيو عيانين، ولكن جلابته اللي عامرة بالدم، portable ما داش، هو ما كاينش، نقلبوا عليه. بقى البحث عن الراجل، قالوا سيدي نمشيو للخدمة فين خدام. مشاو للخدمة فين خدام، واحد البناي قال لهم اودي راه ما جاش تيخدم معايا، ما جاش. وراه سولو المعلم ديالنا، المعلم هو صاحبو، المعلم ديالنا تيعيطوا عليه ما تيجاوبش التليفون، خداو المعلومات على دارو مشاو عندو للدار. المعلم ديالو اللي تا هو معلم كبحالو، ولكن معلم ديالو بحال ال chef chantier ديالو، ولد بلادو. مشاو عندو قال لهم الناس اودي هذاك السيد جيرانو، قال له اودي هذاك السيد راه وقعت مصيبة كبيرة البارح، شي واحد قال يدخل عليه مع 3 الصباح ولا 4 الصباح، دخل عليه وسمعنا غوات عتقوا الروح ما عتقوا الروح، عتقوا الروح ما عتقوا الروح. هبطنا حنا سي تنجرة، بان واحد السيد هرب، شدها بجري هرب، هذا كله دمايات، المعلم كله دمايات، طايح مضروب في صدرو، مضروب في كتافو، مضروب. وعيطنا للبوليس وعيطنا l'ambulance وجاو داروا الخدمة ديالهم. هنا يمكن ما كانش اتصال في ديك الليلة ما بين الفرقة او الدائرة اللي مشات لعند المراة اللي لقاوها ميته واللي مشاو البال عند الراجل. هنا بدا تيربطوا الاتصال، شكون هاد الناس اللي جاو؟ لقاو واحد permanence اللي كانوا في الليل هما اللي جاو، la permanence اللي كانوا في الكوميساريه هما اللي جاو داروا المعاينة وداك الشيء معاهم. ديما la permanence تيكون فيها الدائرة، تيكون فيها الشرطة القضائية، تيكون فيها الاستعلامات العامة، راه معروفة. البوليس تيخليو من جميع الفرق، تيخليو الديموم من جميع الفرق ديال البوليس، تتكون الديموم محطوطة. هنا اتصل، وقع اتصال في ذاك النهار، قال لهم ايه هو فعلا، ايه راه كاين واحد المعاينة مشينا درناها ديال هذاك السيد مضروب، شي واحد دخل عليه مع 4 الصباح ضربوه، ورحنا هزينا هذاك السيد، داك السيد راه دينا للسبيطار وراه خلينا حي. باش اليوم يكملوا العمل. انتقلوا هما عند داك السيد، تلقاو هذاك السيد فعلا هو ذاك المعلم اللي هضرت لكم عليه صاحبه، وتلقاوه باقي حي. كان في واحد الحالة شوية واعره، ما قدش يهضر، ودوزوا عليه واحد 48 ساعة وبدا تيهضر السيد. السيد مضروب، مضروب في ظهره، مضروب في جنابه، مضروب كذا، وانه تقال الطبيب مازال غنديروا له عمليات اخرين، ومازال غيبقى تحت ملاحظة طبيه، او غيبقى في استشفاء، غيبقى ناعس في السبيطار، غيبقى ناعس، الراجل في خطر. ورغم ذلك البوليس خداو منه بعض المعلومات، بعد نسمح لي من الطبيب، خداو منهم بعض المعلومات، وقال لهم شكون اللي ضربه. قال لهم ضربني صاحبي اللي خدام معايا، ولد بلادي، المعلم. شكون؟ صاحبنا اللي هضرت لكم عليه، صاحبو اللي جا قبل منه للبلاد، وجا حتى هو للبلاد، خدم معاه في البني وتلاقاو في البني. قال لهم هو اللي ضربني. قالوا لي علاش؟ قال ما عرفتش. قال لهم كيفاش وقع؟ قال لهم انا ناعس 3 الصباح ولا 3:30 بحال هكاك، الله اعلم، تسمع الدقان في الباب، حليت تلقاه هو دخل. تخيلوا واحد ناعس مع 4 الصباح ويدق عليه واحد، دخل. قال لي اش كاين لاباس؟ قال لي غنبات عندك. قال لي اش كاين؟ قال لي عندي واحد المشكل. قال لي زيد تبات، ما كاين مشكل، حتى غدا نهضروا، دابا انا عيان. تيقول دخل هو غادي وراه، قال لي ما نحس بالضربه جاتني ظهري ديال الجنويه في ظهري، هضرت تلقيت الجنويه في يدو. قال لي متشديت انا وياه، ولكن انا دايخ بالنعاس وهو هاجم عليا، عرفتو غيقتلني، عرفتو حماق ما تشق عليه، ضربني في يدي، ضربني هنا، ضربني هنا، كاع دوك الضربات اللي خدا. ولكن قال لي بقيت تنغوت وبقيت شاد داك الموس، ما بغيتش نطلق عليه ديك الجنويه، لما حكمتها الجنويه ما طلقتهاش، وبقيت تنغوت. وسمع الجيران تيهبطوا، مشينا ضربوا الباب، دخلوا، هذا ما هذا. قال لهم هرب وخلاني، هرب وخدا بجريه كيما قالوا الجيران. قال لهم شفنا هربان غادي تيجري في الليل، هرب. قال لهم طحت انايا، ما انا فقت لقيت راسي في السبيطار هنايا، دير لي السيروم، دير لي الاكسجين، دير لي كذا. علاش؟ الله اعلم اسيدي. شنو وقع بينك وبينه هذا الاسبوع؟ شي ما وقع بيني وبينه حتى شي حاجه. تخاصمنا على شي دوزان تيسلفوا لشي وحدين ديال البني، تيبقى تسلفوا ليهم، تيديو الدوزان تيعطلوا علينا. تناقشت انا وياهم مناقشة عاديه، تنتناقشوا حنا البنايه، ما تبقاش دير الدوزان، ما تبقاش دير الدوزان. مشى مقلق شويه، وراه تيوقع هادشي شحال من مرة تنتقلق انا وياه، تيمشي تيرجع عادي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. منين هو؟ قال من بلادي. منين بلاد؟ بقى تيعاود لهم على بلادو فين كاينه. هنا الراجل راه ناعس في السبيطار، راه تحت ملاحظة طبيه، راه داير السيروم، راه داير الاكسجين، وتيخطفوا منهم بؤس هاد المعلومات قبل ما يموت. لان الخدمة ديال البوليس خصهم تعرفوا واحد القضيه، الواحد تيتضرب مثلا مدينة القنيطره كمثال، مدينة القنيطره او مدينة سالا كمثال، مثلا نقولوا سلا حنا ما بين المدن، او مثلا القنيطره اللي بعيدة على الرباط، تيضرب شي واحد شي ضرب خطير، تنتقلوا لبوسعين المكان. الا كان مضروب ضرب خطير وباقي تيهضر، الطبيب تيقول لهم هذا خصو مثلا يمشي السويسي، يمشي للطبيب السبيطار السويسي تعرفوه، تيتبع ليه سلا والرباط وتمارا، واللي هو فيه جميع الاختصاصات، واللي هو قاد باش يعتق واحد من الموت. راه تيمشي بوليسي معاه في l'ambulance، تيمشي معاه في سيارة الاسعاف، وتيمشي معاه وغادي وتيكتب لا خطفتي منه شي حاجه. شحال ما خطفنا منه هضره، قال لنا ضربني فلان فلان، ولا غدا تيقول لنا السويسي اجي راه مات. كل ما خطفناش ديك الهضرة الاول، وانا تنقول لضباط الشرطة القضائية والبوليس اللي تيخدموا en activité بالزي المدني في الدوائر في كذا، ردوا بالكم الانسان يكون مضروب ضربه كبيرة، سواء في العنق او سواء في الفخذ، ما تثقش في الفخذ، او سواء في الصدر، او باقي تيهضر معاك ولكن عنده hémorragie interne، راه عنده دم تيسيل لداخل. ردوا بالكم، خذ المعلومات. اول ما تاخذ معك شكون اللي ضربك، تكا عليه، طقش منه، هو غادي ب brancard، تهضر معاه، قول لي هضر هضر، قول لي شكون سميتو ضربك، شحال هما، اش لابس، خذ معلومات. لانه لما مات لك شحال من مرة مات يخلي القضية مكتفه تما، شكون ضربوا الله اعلم. هذاك السيد لا، رغم ذلك هضر معهم. نعم، هناك الطبيب اللي تيكون في عين المكان، الطبيب اللي تيكون حداه، تقول له واش يمكن نهضروا معاه. الا الطبيب قال لك شي واحد ما تهضرش معاه اخي، ما تهضرش معاه. الا الطبيب قال لك وهضر معاه عافاك وزاد شوية عافاك راه عيان، هضر معاه وبقى تحط les questions غير اللي تيهموك، غير بالزربه اللي تيهموك، بقاش تخور بزاف. خذ بعدا المهم، خذ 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 شكون، خذ شكون، خذ غير تعرف غير داك الشخص اللي دار ليه داك الشيء، تعرف على الشخص، ودوك الجزئيات الاخرى خليهم من بعد. تيوقف كما قلنا لك، الطبيب سمح لهم وقال لهم، قالوا ليه، قال لهم بحثوا معاه، سولوه وسولوه، قال لهم هذاك من بلادي، ولد بلادي، واش كاين اش كاين، وما عندي ما حتى شي حاجه. تيجي عندي وتمشي عنده، هو مجوج، تناكل عنده كسكسو نهار الجمعة وتنجي وتنمشي، ما عندي ما حتى حاجه، او تياكلوا معايا ما عنديش. الناس معقولين. وعلاش دار هادشي؟ ما عرفت. هنا البوليس خداو المعلومات ديالو، مشاو للبلاد تيقلبوا عليه. هذاك البناي اللي تضرب قال لهم راه ما عندوش فين يمشي، راه ما عندوش. هاد المسخوط دار شي مصيبة مشى للبلاد، ها فين مشى، ها فين مشى، ها فين مشى. خبروا الدرك الملكي وقال لهم واحد السيد ها كيدير ها كيدير ها كيدير، راه جاي عندكم مع الدوار ديالو فين، عطاهم جميع المعلومات اللي خاصة. من بعد الدرك الملكي اتصل بهم قال لهم هذاك السيد راه مشينا لذاك الدوار وقينا عليه القبض. مشاو جابوه، مشاو جابوه دخلوه. تيقول ضابط الشرطة تيصوب المحضر، تيقول في التقرير اللي مصيفطو السيد وكيل الملك، ما هو عندي هنايا، تيقول هاد السيد جبناه وجلسنا قدامنا وعرضنا ليه الجلابه، وعرضنا عليه الجلابه فيها الدم، وعرضنا عليه ال portable. ما بغاش يهضر، ما بغاش يتكلم، ما بغاش يقول حتى كلمة. هاد السيد من خلال البطاقة الوطنية ديالو عرفنا بان سميتو فلان بن فلان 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 فلان، الهوية ديالو الاسم ديالو خديناه من la carte nationale، اما هو ما بغاش يقول الهوية ديالو. وماشي غير ما بغاش يقول الهوية ديالو، تيهضر بوحدو، تيقول شي كلام كاع ما عندوش علاقة بالهضره، تيدير شي حركات بيدو يمين ويسارا، تيدور راسو وتيضحك شي ضحكه كبيرة وكذا. ان السيد ما بغاش يتكلم، ولا يستبعد انه احمق، بانه احمق، كاتبين في المسطره لا يستبعد بانه احمق. ولم نتمكن من البحث معه، ما بغاو ما وصلوش باش يبحثوا معه. هنا بقى السؤال مطروح، هاد السيد نقول مثلا دابا حنا نحطو لهاد الجهة حماق، حماق. بحال واحد النهار غنقول لكم واحد الخرجه، واحد النهار واحد الحمق جبناه عندك العمل الخيري، عمل الاحسان، جبنا واحد الحمق وحسنا ليه راسو وضفارو وحيدنا ليه ونقيناه، الله يتقبل، ولبسنا حوايج مزيانين وجلستو قدامي. كنت نعرف زعما غير منين هو سميتك وكذا. انا قلتها واحد النهار، قلت ليه شنو سميتك؟ قال لي تنعرفك انت، تنعرفك انت، تعرفك. قلت له تعرفني؟ قال لي شنو سميتك؟ قال لي انت مصير التعليم. مصير التعليم، انت مصير التعليم. تعرفك مسكين. انا تهضر على الجي والجي، وقلت راك عند البوليس دابا. قال لي ايه البوليس، ولكن انت سيارة التعليم، انت مصير التعليم، علمتيني في سيارة التعليم. ايوا شتي اللي عاقل. هاد خينا تا هو بقى تيقول لك بحال هاد الهضرة هادي، تهضر معاه في الشرق تهضر معاه في الغرب، تيدير حركات ويدير. صيفطوه تما، صيفطوه قدموه للمحكمة، قدموه للمحكمة بديك الحالة اللي هو فيها. الراجل ما بقاش في هذا العالم، الراجل ما بقاش. جابوا داك السيد صنتو ليه داك اللي مضروب لما ديك الساعة وكيل الملك لما استقبل السيد استقبلوه وداروا عن التحقيق باش يمشي للحبس ويشوفوا من بعد الحالة ديالو الصحية. ما يمكنش ذاك النهار يقول سير بحالك، شوف واش حمق ولا ماشي حمق. البوليس كملوا الخدمة ديالهم، جابوا ذاك الراجل اللي هو مضروب، جابوه جلسوه وسولوه، قال له ودي قول لينا واش. ما عندكش شي مشكل مادي بينك وبينه، شي فلوس تيسال عليك تيسال عليك، انا كلشي غنوصلو ليه، غير هضر معانا. قال لي ما تيسالني حتى حاجة وما تنسالو شي. واش عندك شي علاقة مع مراتو؟ قال لي ما عندي علاقة حتى شي مع مراتو. قال له جيب مراتو. جابوا مرت داك خينا، دخلوها بوحدها. قال لها واش راجلك كيفاش داير؟ قالت لي راجلي متقي الله ومصلي، وديك السيدة هذيك عمرها ما جات عندي بوحدها ولا مشيت عندها بوحدي، تمشي مع راجلي وتجي مع راجلها، ومرا متقي الله وكذا وكذا، راجلي ما عنده حتى شي حاجة. الجيران تسولو، ديك صاحبتها اللي تمشي معاها سولوها، قال لها واش عمرو عاودت لك على داك فلان تيتبعها ولا قال لها شي كلمة ولا نبكي عليها ولا شي حاجة؟ قالت لي ما كاينش اسيدي ابدا، عمرها ما قالت لي. اذا ما كاينش شي حاجة تثبت بان هاد السيد تيسال هاد السيد شي حاجة، كايناش. ما كاينش شي حاجة حسب الخدامة وحسب اللي دايرين شي حاجة تثبت بانه عنده شي علاقة لا اخلاقية مع مراته، ما كاين شيء. وعلاش هادشي هذا؟ والسيد من جا المصيبة الكحله دخل في داك الحماق ديالو وداك الشيء، ما بغى يتكلم ما بغى يهضر ما بغى يقول تعال، غير تيخربق وتيشوف في السماء وكذا وكذا. داز عند قضية التحقيق، النيابة العامة ما داو منو والو، النائب اللي تقدم عنده ما دا منو والو، حمق تيهضر حمق، القضية التحقيق ما دا منو والو، ولكن عرضوه على الطب. Bon نقول في l'autopsie، نرجعو l'autopsie هنا، الطب l'autopsie ديال المراة، اي التشريح الطبي ديال المراة لما قتلها، تيقول الطبيب بان هاد السيد دخل على هاد السيدة بنيه القتل، بنيه القتل، لان كاع الضربات مميته. الضربة ضربه العنق كانت عندها نزيف داخلي، الضربة ضربه جهة القلب كان عندها نزيف داخلي، الضربة ضربه الظهر كان عندها نزيف داخلي، الضربة ضربه عندها نزيف داخلي، كاع الضربات مميتين الا هادو اللي في يديها. اذا السيد كانت عنده نيه القتل، كانت عنده نيه باش يقتل. الضرب اللي ضرب داك السيد الاخر صاحبه، الضرب اللي ضربه كانت عنده نيه القتل، لانه الضربة الاولى كانت من الخلف، دخل فيه الموس، لان السيد بقى ناعس مده في السبيطار وضربو لجنبو، وكان بغى يقتلو، مشى ليه لوجهو بغى يقتلو، كانت عنده نيه القتل. بالنسبة للمراة عنده القتل العمد ما سبق الاصرار، قتل العمد مع سبق الاصرار، اي انه نوى يقتلها واصر على ذلك. بالنسبة للراجل الاخر عنده محاولة القتل مع سبق الاصرار والترصد، اصر باش يقتل وترصد ليه ديك الدقة الباب، السلام عليكم، دخل كذا، صوب ليه والترصد باش قاد ليه الضربة. اذا هذاك عنده قتل، ناوي يقتل المراة ويقتل ذاك الراجل. اذا كاين شي خط ما بين هاد المراة وهاد الراجل، ولكن باش هو يصرح ويقول هاش بيني وبينه راه هذا تبع ليا مراتي، بقى في الحماق ديالو، بقى في الحماق ديالو حتى عرضوه على واحد الطبيب كبير، اطباء ديال الدار البيضاء، ما نذكرش سميتو، ولكن صديق عزيز ديالي هنايا، لان بعض الاطباء للاسف لما تنشكر شي طبيب تيدير الاحسان، شي طبيب دار شي عمل خيري مزيان تنشكرو، تيردوا بعض الاطباء تيقولوا لا حنا ما عندناش غير الاشهار، الاشهار قال لي الاشهار، الاشهار ودير شي حاجة زوينة تنشروك، علاش تخاف من الاشهار يتشهر؟ الاطباء برا ال clinique تيشهروا، ال clinique كله تيدير اشهار، clinique اشهارات تيديروا تنشوفوا في اليوتيوب وفي كل شيء، ال clinique تيشهروا. علاش ما نديروش حنا اشهار ديال طبيب اسنان او طبيب عيون او طبيب كذا اللي مشهور تيدير الاحسان ومزيان مزيان وتعرف مزيان، خاف يمشيو ليه الناس، حيت الطبيب العيان ما غيمشي ليه حتى واحد. دير الاشهار ديالك انت وزيد فيه، كلشي تيدير الاشهارات في العالم، كلشي تيدير. ولكن انا تجنبا باش ما ندخلش في هذا الشيء هذا تنكحر شوية اللور، ونقول لها الطبيب هذا تنعرفو، هذا الطبيب هذا ال psychiatre اللي دوز ليه انتداب ديال السيد التحقيق اللي هو طلب باش يدوز عند الطبيب ديال الدولة، طبيب يكون. عنده الكفاءة باش يعرف هذا السيد مالو. الطبيب كان في الدار البيضاء وتنعرفو تعرفني، ولا عقلتو راه دوزتو في مسرح الجريمة في الدار البيضاء. وقلبوا بحثوا باش تلقاوه. الطبيب هذا طبيب على بال، طبيب ولد الطبيب كما تنقول ديما ومعلم. تيقول في التقرير ديالو لما دوز عليه، تيقول هاد السيد هذا لما تهضر معاه تيركز في عينيه، عنده تركيز على عينيه تيركز. هاد السيد لما تنهضر معاه تيفهم سؤالي وما تيبغيش يجاوب عليه، وتيجاوب عليه شي حاجة بالضد. هاد السيد لما تهضر معاه تيدير بعض شي حركات باش يبين ليه بانه حمق. هاد العلامات كلهم تعطيو بان السيد بعقله وما حمقش. هاد الراجل ما حمق، ما حمق، ما مريض نفساني، ما والو. هاد السيد ما بغاش يقول، ما بغاش يهضر، ما لقى ما يهضر. يمكن جاتو القتل مجاني، يمكن زرب وتسرع ودارها وندم، يمكن تسرع ودارها وندم. وعلاش حتى 3 الصباح؟ المراة اللي كانت عندهم تعشات معاهم طرت نجد لي ياك اسيدي، قالنا شي مشات بحال خاطر يضحكوا. و3 الصباح وقع هادشي. 3 الصباح سمعت المراة الغوات. 3 الصباح واش نعسوا؟ عاد فاقوا ولا ما كانوش ناعسين، كانوا تيتناقشوا، ولا كانت عنده هو نية القتل. نعست المراة وناض لبس جلابته وجبد الجنويه وبقى عليها، غفلها في الفراش. لا يستبعد هذا الشيء. ربما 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 علاش هذا الشيء؟ لأن كون كانت مناقشة قبل كون سمعوا الجيران غوات، طلق مني انت ماشي شغلك، انت كذا، انت هذا، انت درتي لي، انت فعلتي لي، انت هذا هذا. اذا هذا غدرها. 3 الصباح كانت ناعسه عاد جاليها. واش عندها شي علاقة مع ذاك البناي؟ كان هازو في قلبه، تناقشوا في ديك الليلة هذاك الشيء، قال انت انا عرفتو معاك، عرفتو معاك كذا كذا كذا، ولكن بغيت نتناقشوا في 3 الصباح. او هو شك فيها وقال نقتلها والسلام، خلينا المراة قال صافي والله تنقتلها قتلها. او هو حمق، هذا حماق، حماق ضربته الثقة مع 3 الصباح وحماق. والحمق ما غيزيدش يدير بزاف د الحوايج. الحمق من غيقتل ديك المراة غيخرج غيبقى غادي بالزنقه، ما غيمشيش عاوتاني بشوية ويمشي يدق على داك السيد ويدخل ويقول ليه مساء الخير، ويقول له ودي عندي واحد المشكل في الدار غنبات هنا، وغيدخل تيصاب وتيبلاني تيقاد. اذا ماشي حمق. الحمق ما غيشدش المركوب وغيمشي حتى للبلاد 540 كيلومتر، وغادي يمشي الحمق ويمشي عند عائلته كما قالوا الدرك في الاستماع، قال لك جيتهم ضيف المرة غتوصل عليا. اذا هذا ماشي حمق. وهنا كاين بعض الناس اللي عندهم الله يحفظ ولادهم ولا شي حد من العائلة حمق، اوف تتلقاهم تيقول لك راه حمق، راه انطلقوا عليه يمشي يخلي ضربه وهرب وراقي ما عنده ما يدي منه. لا، الحمق تيمشي للحبس. الحمق خصو يكون باش يتسمى راه في حالة هيجان وفي حالة ديال الحمق، حمق أو في حالة جنون، هي يكون غادي في الزنقة وضرب شي واحد ما عنده بعد حتى شي علاقة، وغادي ويضرب مرة أخرى ويبزق على هذا ويدير شي حاجة ما عندهمش علاقة. أما الحمق اللي يضرب يمشي يهز موس ويضرب جيرانهم حيت مخاصمين مع مو، أو مشي يجمع نسيبو حيت دابز مع أختو أو القرابة وكذا كذا، ووجدو مشى وهز موسو مشى وضرب ورجع، كاع ما يجبد دوك الوراق، غيمشي للحبس، كاع ما غيدوه للسبيطار، غيمشي للحبس وخا يجبد 70 ورقة. هذاك كان حمق ما يديرش هاد العملية الاولى. العملية الاولى نقولوا حماق، ناض في الليل وحماق. العملية الثانية ديال الراجل تا هو حمق ومشى الطريق تا هو حمق، والكار اللي ركب فيه والطريق اللي شد تا حمق. ماشي حمق، اكد داك الطبيب انه ماشي حمق، ماشي حمق، عنده القتل ومحاولة القتل، القتل العمد مع سبق الإصرار، ومحاولة القتل العمد، محاولة قتل العمد مع سبق الإصرار والترصد، العفو الترصد. عنده هاد جوج ديال الجريمات اللي تيديو المؤبد، ولكن بقى ساكت، بقى ساكت، بقى ساكت. يمكن الايام باقا غتجي وغيكون نقدو الابرام ولا شي حاجة، يمكن تشوف في الحبس كيفاش غيتعامل في الحبس. واحد الناس صافي. حنا يشوف تاعي يقول صافي تحكمت، انا تحكمت، بغا ياخذ داك الحكم اللي قلت لكم من غادي ياخذو المؤبد ويدخل الحبس. شوف واش غيبدل اللهجة ديالو. قلت لكم واحد المرة واحد الخيانة قتل مرتو وبقى ساكت، قلتها لكم، ومشى جابو تقرير من عند الطبيب من انه داوه هو السبيطار، داوه السبيطار الغازي في وسدو عليه، ولكن طلقوا عليه اللي قابلو تما، لقاوه كاع تما ولا تيهضر وتيتكلم وتيصور، غير داير ديك اللعبة وما كلاش ليه حتى هذا، داير ديك اللعبة. ولكن الطبيب هرسو، الطبيب والبوليس، الطبيب البوليس تيقولوا اش دار اش دار اش دار اش دار اش دار، الطبيب تيقول حتى هو هادشي كيفاش تيتعامل معايا، لان الشوفه الحمق ماشي هي الشوفه اللي بعقلو، الشوفه الحمق تيشوف غير هكا ديما تيرمش، ما عندوش تركيز. الحمق كتعطيه شي حاجة كاع تيديرها وما عندوش تركيز في واحد القضية، ما تيشوفش مركز. هذاك عنده الشوفه فيها مركزه، عنده تركيز في الشوفه، وهادشي مهم مهم مهم. البوليس اللي تي الناس تيقراو القانون والناس اللي في الشرطة باقيين ما عرفتش هادشي، ردوا بالكم مع الناس الحمق، خصك تعرف الاثار ديال الحمق على وجهه، على الحركات ديالو، ويجلس معاك واحد تعرف ما بين الحمق وماشي حمق. خص واحد يعرف هاد المعلومات وراهم موجودين، قراو شوفوهم وعرفوهم. نتمنى من الله تستافدوا من هذه الحلقة هذه، وديما غتسول داكشي فين وصل فين وصل، وانا غادي نزيد نسول، غادي نزيد نبحث فين وصل، واش هضر ولا ما هضرش، وحنا نقول لكم النتيجة ديالها. الا كانت شي حلقة بحال هذه مثلا صغيرة بعض المرات ولا كذا ولا كذا، راه عارفين الصيف هذا وعندنا جوج حلقات، صبروا معنا. والسلام عليكم ورحمة الله.